حملوا تطبيق ستريم وسجلوا أنفسكم باش تربحوا واحد من ال1000 dongle Android TV، وحولوا تلفازكم العادي إلى smart TV مجانا. ستريم، رامي المحبة وقلب الحبة، تمتعوا بالبنة بدون مواد حافظة. تبكيش هيا مكتوبي وكلام الناس بدل الأحوال، وكلام الناس بدل الأحوال. هنا قوم واحد أخرى، هنا تطلع ما تقعدش كلام باش هيا بيناتنا هضروا الصح، ماشي كل حومتكم. ها واش رايكم؟ هاي شيخ ليكوكش ما خليتنا نهضروا، قول لي وين كنت مخبي يرحم باباك. والله غير كنت هنا برك ما كنتش مخبي. نقول لك حاجة دوك شوف خلاص انا لقيتها c'est bon، دوك غير ال succès غير الجديد غير يوم والختام، ما نحبس والله ما نحبس. يا ريكو اسكت علينا، غنية قديمة من الصباح وانت تعاود فيها، جيب لنا شوية جديد من الصباح، من الصباح وانت تعاود فيها، ولكان غير جبتها نيشان. ثم هنا في القهوة حتى واحد وحل فمو غير انت، ها؟ هادي عيطوا اعداء النجاح هادو ما، صح انا نقول لك حاجة، انا هادو والله ما على بالي بهم كاع، انا نافونسي. غني ريكو اقسم بالله غراك مليح، خلينا منه. هاي الهضرة، هذا صح، ما انا شوف على وجهك، لو كان نخبطك بواحدة اصبر. ها؟ طال غيابك يا غزالي، طولتي في الغربة، أنا يا دلالي، وعلاش الغربة؟ لا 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 لا، شو هادية؟ أنا نيماجيها في السطاد، واليدين، والغاشي، ال public. ماشي نتوما بصح، public واحد آخر، نتوما عندكم، نتوما نريبيتي بيكم، بصح كاين وين نديكم، ماشي نتوما برك. يا ريكو، راك طولت في القعدة، واللي راه طاح، خليني نغلق يرحم بابك، خاوتي سامحونا. ها راك شوف كيف يعمل الفنان، ها؟ نما تروح تجيب لي حاجة سخونة نشربها، ها؟ نقول لك حاجة، déjà هادي ولاد حومتي، هادي قهوة تاع حومتي نقعد كيما نحب، ça va. اسمع اسمع، الهضرة هذه قولها لحد على غدوه كي يجي، فهمت؟ يرحم بابك ما تعينيش اني عيان، خليني نغلق. هيا خاوتي سامحونا. شوف قال لكم راكم رايحين. خلي غدوه في النهار غنينا. اش بار؟ ريكو عنده الحق، خلينا نطلعوا للدار انا عيانين. ريح يا اش بار، اش بار؟ يا واحد ريح ريح، شوف اسمع هادي اسمع. يا جماعة نلعب خفيف، يلا ما نضيعوش الوقت. بدا بالمرايات. بلا عقل تكسرهم، بلا عقل. صحيت فوتي، هيا ما نضيعوش الوقت. يا أخي على بالكم بلي أنا الوقت ما نلعبش فيه، والنيف بلا ما نقول لكم. عاونوا عاونوا، حطوه هنا. هيا ال deuxième، حطوه هنا، حطوه هنا. سمحي لي شريكتي، راني حاسه باللي الصالون راح يخرج لك تحفة. انا تساليني les clientes، الله الله، حاطه la classe، بروتين كيراتين بلاتين عليا، وهذوك تاع الحومه تاع تيري لي الاماش ونروح غير خطينا منهم. راني نبلبل وحدي واقيل. ساجوني نخمم. بصح سمحي لي شريكتي، سيد علي ضربه اهدر يحضر، وعجبتيني عجبتيني كي طيحتي على من لاص قدامه. لي غو غيسم ساجو زوك سيد علي حساب صح روحو ال fiançailles تاعو يلصق فيا كي ال super glue. علاه واش كنتي حابة؟ زعما ما فهمتيش ساجو، هكا باش الله ما يوقفش في طريقي وخلي سيد علي يعاونني. بالك شريكتي تغلطي تسمحي في سيدي علي اللي يحبك الله الله ويقلشك وتروحي تبعي هذاك اللي صوغوراشي. شتي الهامل تاع الجلالي ملي خرج البارح ما جاش، من الصباح وانا نعيط له تليفونو éteint. نهار كيما هذا لو كانوا معايا قدام ناس ال quartier يقولوا باباها في كتافها. يا اخي قلتي لي راح يخرج la retraite والبارح كرموه. واللي كرموه la retraite يقعد 10 سنين راح يكومبي. شوفي جلالي بتعرفي خير مني، يكون جاي لعندك يتلاقى بهيشه في الطريق يبدلك normal شريكتي. يا خا سيد علي ويعيط يكون الحق ساجو، ما نسيتيش الملح يا خي. 2 كيلو شريكتي اللي نخبطوا بالملح ما يشوفش الربح. حط الرهجه تاعك والزربي، يلا هيا الزربي. نبداو بالفتات، من بعد ندخلوا المرايات باش نفيكسيوهم، من بعد نخلوا الكراطن هما الاخرين. وشنو يا جماعة بلا ما نوصيكم، بالعقل على السلعة. شوفي البنات القافزات اللي عندهم الزهر، ماشي كيما انت راقده وتاكلي في ال chewing-gum. والله ما فهمت علاش راكي مقلقة ليا؟ انا مازالني صغيرة وميات واحد يتمناني يا لالا. روحي درقي وجهك عليا، روحي قشري البطاطا ولا نقي الفول. هيا دخلي بعدي وجهك عليا. صباح الخير سيدي علي. صباح الخير خالتي قرميه. راه قايم بها يا وليدي. الله يسلمك، اكي تعرفيني خدام وعندي النيف. ايه على بالي. وقتاش ناويين تحلوا الحانوت؟ على يومين ولا 3 ايام ان شاء الله خالتي قرميه. وبلا ما نوصيك جوزي في اي وقت، وانتي بالذات ما تخلصيش، ادعي لنا برك ان شاء الله. هاي جات ربيعة. راني فرحانة سادو. صح سي علي. صباح الخير ربيعة. صباح الخير اختي سجيه. صباح الخير. انا جبت لك الفوتايات وبيت الليل كامل وانا نسبق في الحانوت مع الخدامين. واش نقول لك؟ وكي طلع ال rideau فهمي beaucoup de choses. الله يعيشك سيدي علي. بصح واش نقول لك، بركة ما تعرض لي في الغاشي، هذا salon de coiffure ماشي salon de thé، تعرفهم هنا صامتين. صباح الخير ربيعة، بالربح ان شاء الله. ما طولتوش، الحالة راهي ماشية، نستعرف بكم. قلت لك ولا ما قلتلكش؟ الله يعيشك اختي قرميه، كي دير l'inauguration روحي ديري les mèches. ساجو جبتي الملح. خسارة عليك شريكتي، عيني يتكوداو. مالا بدا يترشي وكتري. ورشيتك بالملح وهوتي لا شفتي الربح. هكاك ساتو هكاك الكوانات. برنو ما شفتوش؟ وراح لان وين راح برنو؟ خلينا من برنو يا اخي، نفتحوا ما عندنا ما نديرو به سيد علي. ربيعة او الحق الوقت باش تشوفي المحل تاعك كيفاش رجع. اكي واجدة؟ يا خا نوجد رجلي لا تقوى هي الصح. تفضلي. جينا هنا نريقلو. ماك تشوف؟ راني نشوف انا فرطاس ماشي عمى. هذه وشنو؟ هذه دوك تتنقات ولي دارنا جديدة. وانا هذه ما تساعدنيش ولا في دارنا. اللي يسمعك هكذا يقول كنا عايشين في قصر وسمحنا فيه. ها كيف كيف ليك ثاني بيت وحده. هذه دوك تتنقى وتريقل والله ما تعقلها يا بيبي. هذه زعما واش نديرو فيها الريقل؟ كلش نباتو فيها، ناكلو فيها، نشربو فيها، نضربو فيها القنين، القنافد، الدجاج، وبرا برا الصنادق تاع النحل، البقر، الغنم، الكباش. بيبي يعطيك الصحة الرجلو، هذا راه شباب، surtout كي هضرت لي على القناين والقنافد طليت لي على قلبي. والبطحة كيفاه؟ نساها، أنا عييت من complot تاع بونار واللاز، من الفوق الخدمة والقدام، هكذا كي يخرج خوك من المؤسسة يلقى واش يخدم. هاي بدا تنقي. نعم. oui معلمي. خلاني على بالك بالشدة تاع المقص ديالك باين بلي محترف، تكفى تعلمت الحفافه. خسارة عليك معلمي، يا اخي انايا درت 16 تاع حفافه، ما قلتلكش اللاز، اخي شديت مقص، عطاوني الدبلوم. عمي برنو les côtés نحوهم ولا نربوهم؟ يا لا قلنا الحوشي ما توشيهمش على حموره وذرية. عبسي oui احشم، هذا راهو الزبون الاول ديالنا، والزبون يحب الاحترام والتقدير. عندك الحق اللاز، بصح عمي برنو عنده شعره شباب مسبسب، لو كان ياخذ رايي نضربه ب coupe في ال effilé هاك يخرج هاك هاك. عمي برنو تقدر تفهمني واش صاري؟ راكي تشوفي راني نحفف من امور وذني. هيا بركة ما درك الزرباط، قول لي واش راهم يديروا في la boutique تاعي. كان تاعك دوكا راهو تاعي ولي كاري بدراهمي، وسميناه محل الحلاقة والترفيه للرجال. انت ما هضرتش معاك، راني نهضر مع عمي برنو. قال لك زاد لي نسيب كريتولو. تمسخر بيا تهبل فيا عمي برنو، يا هضرنا انا وياك في الحانوت هضرات على commerçante، دوكا عطيت لي الكلمة تدور عليا. اسمع برنو، قول لي شحال كراه عليك نزيد لك عليه واحد 20 خطره للفوق. حبيبنا انت واحد ما شاورك واحد ما سقسك، ما تدخلش روحك، الحانوت تكرا وخلص الهضرة. شوف يا ربيعة، كنت تاخذي رايي، هذا الحانوت ما يجيش تاع نساء، يجي تاع رجال، يجي fort. انا من الاول كنت حنقول لك، حشمت برك. بالله فمك يا الشيات، بالله لا، اقسم بالله غير تخلصها demi-retour، déjà dégagez من la boutique تاعي، sinon اليوم ما تفراش. راكي تدي فيا بنت الجيلاني ولا كيفاه؟ عيب واش راكي ديري، على بالك ça c'est pas. تحضري شويه، تقدمي، حنا رانا جيران، نضربوا على جال حانوت. هذه قولها لروحك انت ما تحشمش، على بالك وين راك حاط روحك؟ زعما باللي ربيعة سايبه وما عندها حتى واحد. فوتها ليك، وليد عمتها في كتافها شغل فوندام. لا، واش قال سيدو؟ ايه صح، normalement كاينه. عبشي. oui. راهو عجبو الحال الزبون. ايوا جماعه، سمحوا لنا، رانا خدامين وما تشغلوناش، ممنوع الجلوس بدون سبب، خلونا نسترزقوا. اقسم بالله ما بوشي منا، واش حب يصرى يصرى اليوم، ها. السلام عليكم. بنت الجلالي، بركة ما دايرة في السمير، راك تشوف عمي برنو، تسمى الانسان كي يحب يستعقل ويتطور ويزدهر ويعيش la belle vie ولا ماشي مليح. هذه نعلو بليساس، راكم جوانين، حشموا شويه، الله ينعل بو النهار اللي كيت فيه هذا الحانوت. يا واسمك، ريح السمير تاعك، parce que نعرفو très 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 bien. لاز عس ظهرك، هذا البوتيكا اقسم بالله الا ما ريبتهاش مانيش رابعه. يا جماعه، السلام عليكم. شحال خوفتيني، راني ميت بالخوف، على بالك. بركة ما تزيدي عليها ربيعه، الحانوت تكرا وخلاص الهضره، واللي ما عندوش شغل هنا يسامحنا. تفضل حبيبنا، طير منا. الله يعاونكم، على خير ربيعه. سيد علي، ريح، هذا ال quartier ما تاع حتى واحد. هذه الحومه تاع ولادها والبراني يسامحنا. حبيبنا اتفضل. الله يعاونكم ربيعه، او على خير. سيد علي، بلاصتك. سمحوا لي، تلفت لي شويه، نروح ولا نقعد؟ ريح. يا جماعه، من الصباح وحنا واقفين هنا، حتى واحد فيكم ما قيمنا. سمعوا لنا واش رايحين نقولوا. خلاص دقيقه، الزبائن هذا. شكون نتوما؟ انا معمر وهذا صاحبي مسعود، حنا نخدموا مع الجيلاني في ال jardin. كاش واحد فيكم يعرف بنته؟ انا هي، واش كاين؟ غير الخير. شوفي اختي، باباك جيلاني صرات له حاجة ماشي مليحه. يا يما. شوكه ولا ما يهدرش. جيلاني والله، وين خليتوه؟ روح هنا. جيلاني جيلاني جيلاني. هذه برك، هذه برك. جيلالي، وعلاش علاك تمهبل؟ هدر جيلالي، يا حين ندب. جيلالي، انطقك من نيتك الجيلالي، يا بختي انطق، معليش سر لي، دير لي دير كاش حاجه. جيلالي جيلالي، يا خال répondez pas، يا زاد وقت لك فوق باش يفطن. ديروا حاجه، تقعدوا واقفين. واش حبيت هنا نديرو؟ اصبري نفهموا قبل واش صرا. حبيبنا، فهمونا واش كاين. جيلالي ناس ملاح جازوز، شحال من عام وحنا نخدموا معاه، ما شفنا فيه غير الخير. انا الخطرة الاولى اللي شفتو ارتحت له. يا معمر، راح تحكي لهم حياته؟ ادخل على المفيد. حبيت ندير المقدمة ومن بعد نشرح. ما تشرح ما والو، انا نحكي لكم كل شيء. وعلاش ماشي انا اللي نحكي؟ انت لا لا، انت صامت وتطول في الحكاية. يا معمر ولا واسمك، نباتوا معاكم، هيا اختصر. جيلالي كان يودع في الهوايش. ايه. وخلى سبع هو الاخر. ايه. باش يوكلوا كيما العادة من برا. صح. وسبع كان مقهوم ما حبش ياكل. ايه، ومن بعد جيلالي سرق المفتاح تاع الكاجة، حب يدخل عند سبع ويوكلو بيديه. إيه؟ دخل شافو سبع، وقف عنده وخزر فيه مليح. اسمح لي، يا ما تقوليش كلاه وبلعو. لا لا، ما كلاش. جيلالي من الخوف طاح شوكه وراح مصروع. ومن بعد السبع واش دار؟ ما دار والو، السبع كان كسلان، رقد وخلاه. تشوف ميم السبع عفو. وديتوه السبيطار من بعد ولا ما ديتوهش؟ ايه، ديناه للسبيطار ودرنا له التحاليل، والطباء قالوا لنا ما به والو، بالوقت يروح له ال choc. ما نقول لكم حاجه، هذه تاع رقيه، هذه لازم له راقي صحيح يرقي له، يروح له ال choc ويبدا يهدر خير من اللي كان. اوا. زعما عمي برنو. باينة اسمع شوف قالوا الطباء قال لك راه لاباس به. عادي خلوها عليا انا نجيب لكم راقي. تعرف واحد مليح؟ نعرف واحد صحيح. وش بك يا اخي؟ انا نهار سكنوني تلت جنون هو خرجهم بالكف واحد مور الاخر. ربيعة دوك نرجع. هيا يا جماعة ندخلوا جاي الدار. هيا بالعقل جاي هات جاي استنى استنى هات جاي بالعقل يا جاي بالعقل. شد عليك شد عليك شد عليك شد الكادر بالعقل يا جاي بالعقل. هات جاي راسك ارجع بالعقل. روح يزود تساعدك يا السبع يا يما. وعلاش تبهدل فيا يا مسعود؟ ماشي حق عليك يا اخي. تفاهمنا في الطريق بلي انا اللي نهضر، لا تزيد عليها يا اخي. انت وانا كيف كيف. ماشي كيف كيف، انت ما تعرفش تهضر. تسمى انا ما نعرفش نهضر مع الناس. ايه انت غير تشوف الناس تبدا تزيد عليها. هيا خلينا نبقاو انا وياك بيها. اللي يجي يكذب بكم، اللي يجي يلعب بكم، وانتم ابلع ابلع. انا هذه تاع face à face قدام السبع ما دخلت فيها. اودي عليك وسكت يرحم بابك. الصبطه تاعك خليها عندك. صحابه هما اللي حكوا لنا كل شيء جبناها من ريسنا احنا ولا؟ ما شكيتش اللي يهضر، الشيء اللي صرا له صعيب. صحيح يا عمي علاوه، وليت طبيب انت درك. وقال لك سيد علي حيجيب له راقي صحيح تاع كفوف. لاز عندي معلومة. اتفضل. شكرا. قال لك الشوك دواه الشوك. شتا في شريط؟ شابه. تما انت في بالك لازم نجيبوا الاسد للحومه يشوكيه باش يبرا، هذه هي. فهمني اللاز. ايه دوكا لحقت الاسد والحومه، انتم مهبل والله ما نقعد معاكم كاع، انتم مهبل. عمي علاوه عمي علاوه عمي علاوه، دعوتك خرجت الحمد لله يا ربي. باركوا لي يا جماعة. بالبركة بالبركة. شبيهم هادو عمي علاوه؟ جيت نقسم معاهم بفرحة هربوا لي في وجهي. هم قبلوني في البلدية وقالوا لي السمانه الجاية تولي تخدم. كل شيء مبروك يا وليدي. واش راه صار في الحومه ماني فاهم والو. الجلالي الجلالي. واش بيه الجلالي؟ بسم الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله. أنطقك الذي أنطق كل شيء. أنطقك الذي أنطق كل شيء. رشوش انطق. مأكول. أعطيني بنتي الفشفاش، أعطيني. انطق. بسم الله بسم الله. مأكول. انطق انطق يا عدو الله. اش تاوذا؟ ساعتين معاهم مازال ما نطقوش. هذه تاع جن ما تقولوليش. مشكيت عمي برنو، كاين جن بعقله يسكن في الجلالي، هاو تاع سبيطار مهابل هذا. هذيك هي بروجتك على بالك، اسكت خلينا نركزوا. ما تقلقوش يا جماعة، هذا الراقي صح يبطل صح يفريها. هاو انا نهار سكنوني تلت جنون، بطا معايا شوية بصح فريها ولا واش قال؟ ما يباليش، انا spécialité تاعي البشر خاطيني الجنون، surtout هذوك الصامتين والبراهش هذوك اللي نحب ندريسيهم. تخرج ولا ما تخرجش؟ نهضر معاك. تخرج ولا ما تخرجش؟ خرج يا عدو الله. يا ساجو ماشي سهلة، الجيلالي تعقن définitif. بالعقل برك شريكتي، دوك يروح له الشوك يديكودا يولي يهضر خير من بكري. الميسوم راجل خالتي هي سكناتو جنيه، هيا الوحدة تاع الصباح تبكم. وانطق ولا ما انطقش؟ ما زادش سكت، دوكا ما يحوسوا شكون يسكتوا. ان شاء الله ينطق الجلالي. شيخنا خير ان شاء الله. لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. جلالي لا حول ولا جلالي قوة الا بالله. يا بختي راح فيها جلالي. قارين؟ لا. مارد؟ لا. عفريت؟ لا. ما تقوليش من الحن والبن؟ لا، اكيد لا. مسيه 25 سنة رقيه، رقيت الكبار الصغار، نساء رجال، الديور، شركات، حوانيت، عتابي، ويدان، بحوره. بصح حاله كيما هذه مستعصيه؟ لا. وكيفاش عم الراقي ما يبراش؟ الشفاء من عند الله بنتي. انت بنتو؟ انا بنتو، عايشه غير انا وياه في الدار. ما عندكش خاوتك ولا الاقارب تاعك؟ لا لا، الفاميليا خاطينا بعيد بعيد، بصح المقربين كاين ال fiancé تاعي، هاو fiancé تاعي. شوف يا ولدي، انا نقولها لك في سبيل الله، هذه الحالة راها مستعصيه ولازم لها شوية صبره. قادر رب العالمين يشفيه غدوه، غير غدوه، بعد اسبوع. دروك هذو الامور تاع الله، خرجوه يشم شوية هوا، ها راك عارف، لا سيما ما نخلوش وحده. وهذه الامور تاع رب العالمين لعل وعسى، والشفاء من عند الله على كل حال. بارك الله فيك شيخنا، سامحنا كي شقيناك. ها هاي اتفضل معاك. سلام، تفضل عمي بنو. ايش تكلف؟ حبسي ما عندكش 10,000 مش ترفد معايا بنات زيارة للشيخه؟ دورو ما عنديش. يا حسرة. يا سيدي يحمر وجهك الشيخ نسى دوزانو، اديهم له تعيشي. اي زربي الحقيق قبل ما يروح، اجري يجري. بقى انا باي، اي روحي برك. سيد علي، شفت الحالة اللي وصل ليها خالك مسكين. انا نروح، نهار تحتاجيني عيطي. سيد علي اسمح لي بزاف بزاف، الله يعيشك ما تزعفش عليا. انت علاش نزعف عليك؟ اللي لازم نزعف عليه هو انا. انا صح فهمتي ماشي كبيرة، بصح نحس من الاول كنت على بالي بلي ما كيش راح تحبيني. تكلت على دراهمي ما خرجت فيها، قلت بالك مع الوقت تعرفني مليح وتبدل رايها من جهتي. ومن بعد فهمت بلي كنت نصبر غير في روحي. ربيعة اللي يحبك ما يشرطلكش لا دراهم ولا وقت. كانت باينة، أنا اللي ما شفتهاش. اللي تبع قلبه هكذا يصرى له. مالا هكذا جلالي مسكين والله ما عنده زهر، دار la retraite تاعو منا تبكش منا، بصح هو وجده للسبع. انت تعرف عمك الجلالي اللي يبغي الهوايش، surtout سبع، كون جاي يهدر كون راه مصاحبو، انت ما تشفاش باللي كانوا مربي ست كلاب بكري، ربيعة حوزتهم لواه. والراقي واش قال؟ راقي قال لك يبرا ولا ما يبراش، وقال لك خرجوه برا يتنفس ولا خلوه في الدار. اصبر دقيقة دقيقة، تلفت لي عمي علاوه الله. واش قالنا الراقي؟ هذيك هي اللي قلتها، ما راكش بعيد. ايوا واش قالوا لك بلادي العكشه؟ انا قالوا لي السمانه الجاية. ومبروك عليك العكشه، اخبار شباب هذا، بصح ما قلت لناش. انتم كنتوا 30 حاجة وقتها انا قلتها لكم. الحمد لله. ها الخدمة هذه شحال انت تجري موراها؟ ضربك خاصك مرأة وليدي، لازم نزوجوك ونفرحوا بك. اوا مازال برنو، نزيد عامين 3 5 سنين بالك 7 سنين ومن بعد ساهل. ومازالني صغيرة. يا قالوا مازالني صغيرة، انت شكرا باولادهم ولدي، عم علاوه هضر معاه. لا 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 لا، هذا ما نهضرش معاه، راهو كبير يعرف صلاحه. يا شوفوا شكون جا. يا حسرة، هذو باش حاوزناهم، شو جاو يديروا؟ تعرفوهم هذو؟ نعرفوهم ايه، هذو اللي يحبوا يحوزونا من الحومه الخطرة اللي فاتت وهم رجعوا. لا ما يحشمش على روحه على بالك. استنى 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 استنى. حملوا تطبيق ستريم وسجلوا أنفسكم باش تربحوا واحد من 1000 dongle Android TV وحولوا تلفازكم العادي إلى Smart TV مجانا. ستريم رامي المحبة وقلب الحبة، تمتعوا بالبنة بدون مواد حافظة.